قبل ما نبدأ صلي على النبي. وقصتنا النهاردة عن شيطانة بتدخل جوه جسم قاضية وبتعاقب المجرمين، وده بسبب غلطة عملتها في العالم الآخر. فيا ترى تنفذ مهمتها ولا لأ؟ ده اللي نعرفه. بس لأول مرة تشوفني اشترك في القناة يا زميلي، وما تنساش اللايك والسبسكرايب والشير. ويلا نبدأ. الجزء بيبدأ مع الجنازة خاصة بميجا بعد ما ماتت خلاص، وجو بيكون حزين كتير من هان اللي بيمشي، وبيروح الجنازة خاصة بها أصلا وبيصلي لها كمان مع ميونغ، وبتسأل على كانغ. فبنرجع لوقت ما ماتت في المشفى، وهان بيكون حزين عليها بشكل كبير وبيعلنوا الوفاة. ووقتها هان ما كانش مصدق ده خالص وبيبكي بشكل كبير عليها، وبيروح يشوفها وهو حزين كتير وبيبكي اكتر وبيلمسها، ودمع منه بينزل عليها، وده بيخلي الجهاز يبين انها حيه هنا. وبيروح جري للدكتور. فبنروح لكانغ اللي بتكون عند بايل، وبيجي لها عشان تدفع الثمن، وفقدت كل حاجه بما انها ورثته، وبيوريها ان ورا الباب ده بيستناها الموت الابدي. وبتيجي ماشيه ميجا الملاك بتيجي وبتقول انها جت نيابه عن الرب اللي بيرحم المساكين، وان جوزة تيتا هي صالحه وقررت تنقذ كل الناس دي، وبكده هي تاخد فرصه تانية وتطيع اوامر الرب زي ما الشيطان بيعمل ده وبيمشي. فبتروح تشوف انها عشان تنقذها، فهي ماتت بالفعل، وبتروح تكون هي اللي خلتها تروح ليها بما انها ملاك، وان هي اخر شخص مسكين وبار لازم تنقذه، وخيرتها عشان تشوفها تعمل ايه، وعايزه انها ترجع عشان هما مش هيشوفوا بعض تاني. وبتعمل سحرها وبتفرحها كتير، وده بيخلي جوزة تيتا ترجع من تاني، وبتقوم على طول وبتروح تشوف انها مش متاثره على الرغم انها عملت جراحه. وبيجي له فون وبيعرفوه في ان جاي هرب، وده عن طريق خطه انه يشوف اخوه، وعرف يهرب من الشرطه بكل سهوله، واللي بيكون عامل كده هو المحامي بتاعه، وناوي يهرب بس ده مقابل الاسهم الخاصه بسون. وفجاه بيقرر يموته علشان محدش يعرف اي حاجه. فبنروح لهان اللي بيكون عاوز هو اللي يمسك جاي بنفسه بما انه شرطي، بس كان بتقرر هي اللي تعمل كده، وبتقرر تروح تشوف جاي بيعمل ايه، واللي بيكون جواز السفر بتاعه مش كويس ولازم يرجع، وبيكون جو هو اللي عمل كده وده علشان يوقعوه. وبتستعد انها تلعب مع جاي، والكل بيبسط كتير منها. فهم وفريقه بيشوف المحامي اللي مات واللي جاي غدر بيه رغم انه كان بيساعده. بس انا جاي بيروح البيت الخاص بيه هو فرحان وما يعرفش اللي منتظره، واللي بيلاقي ان في شخص دخل وبيستعد للمهاجمه، بس بيلاقي كان هي اللي موجوده وبيتصدم منها. فبيكون شايف انها خانته وبيقرر يروح ويحاربها، بس بتكون اقوى منه بمراحل وبتضربه، وبتقرر في انها تحاكمه في الوقت ده وانه مش هيطيب خالص، وبتقرر تاخده في عالمها علشان يشوف اللي عمله في الضحايا. وبالفعل بتاخده المكان ده علشان هو قتل 12 ضحيه، وقررت انها تلعب معاه الصيد اللي كان بيعمله، وبتخليه يروح ويجري وبتلعب معاه وبتركز عليه، وهو بيحاول يهرب منها باكتر من طريقه، بس بتروح تصيبه في الوقت ده، وكل شويه تضرب عليه في اماكن مختلفه في جسمه وبتخليه يتألم كتير، وبيعيش كل اللي عمله، وبتروح تصيبه وبتخليه يجرب اللي فيه. فبتروح تاخده للجحيم في مكان محاكمتها الاساسي، وبيجي له جونغ الاصلي وهو في الجحيم، وقررت انه يقابله وعاوزاهم يتحاربوا هما الاثنين، واللي يقتل التاني هيفوز. وبيكون بيسخر من جونغ واللي بيروح عشان يحاربه بالفعل، وبيعرفوا انه مش ابوه عشان ده ستان اللي كان على هيئه ابوه اصلا، واللي بيجرحه وبيخليه يتألم وبيقتله بالفعل. وبيرجع تاني للجحيم، ومن هنا كانغ بتقرر تاخده لمكان تاني، وبيكون متضايق من كانغ وعاوز يقتلها، بس بيكون هو في بيتها من زمان، واللي هنا بتيجي وبتفكره بالمكان ده، ولما بيكون هيحاربها بتروح تطير ايده على طول علشان هو عامل كده في عيلة هان، وكان لسه احياء، وبتقطع رجله الشمال زي ما عمل بالفعل علشان هو قتل عيلة اكتر شخص بتحبه، وعمل كده بلا رحمة في الاشخاص الضعفاء، وبرضه بيكون مصر وشايف انه صح علشان هما يستاهلوا ده وهما فقراء ومش مهتم باللي بيحصل ده، وانها تواسي الاشخاص دول وتروح تتصرف معاه بطريقتها، وبتضربه وبتنقله لمكان تاني، وبيفضل يترجاها علشان ده مؤلم، وبيكون حاسس بنفس الاشخاص اللي كانوا بتوصلوا ليه برضه، وعنده استعداد يعمل اي حاجه علشان يتعافى عنه، وبتخليه يغير ملابسه علشان تضربه شويه حلوين، وبتكون بتضرب فيه بشكل كبير وبتكسر كل حته في جسمه، وبتخليه يحس بكل اللي عمله ومش بتستنى عليه، وبتفضل تهجن فيه لغايه ما بتخليه وحش جدا، وعاوزاه تاسف لكل الناس اللي عايشهم في حزن طول حياتهم، وبيعمل ده وبيبكي بعد ما اتكسر، وبتعرفه في انه يعرف ده في الجحيم، وشايفه في انه مش بيتعلم، وبتقرر توديه الجحيم بنفسه، وبتطعنه كتير وهي بتنتقم منه علشان يموت، وبتروح تختم عليه اسمه جهنم، واللي بابها بيتفتح وروح بتروح فيها مع كل الاشخاص اللي بتألموا، وفرحانه فيه جدا، وبتخلص وبتمشي وهي سايح في دمه كده. بيعدي اليوم وبيروح للبيت وبيشوفوا كميه
الجثث اللي موجوده، وان جاي متعلق عشان يكون عبره لكل الموجودين. وهان بيشوف ان جثث عيلته موجوده وكل الاشخاص اللي ماتوا، وده ما منهمش ذنب في اي حاجه، وبيبكي كتير، وبيكون الكل حزين على كميه الجثث دي وخصوصا هان. فميونغ بتطمن على كانغ اللي بتكون بتاكل ومبسوطه بالطعام ده، وليو وجو بيكونوا موجودين معاها ومبسوطين هم قريبين منها علشان ميجي هي سبب في انقاذ حياتها. والاخبار بتتكلم على اللي حصل لجاي والجثث، وبيكونوا عملوا ده بشكل كويس، وبتروح تودع ميجا وانها لو قابلتها من جديد هياكلوا سوا، وشايفه في انها صاحبتها وبتشكرها. فبتروح مع هان واللي مش عايزه تمشي في مكان الا من غيره، وده اللي بتاكده. فبتروح تتامل، وبايل بيجي لها علشان هي عملت كل حاجه صح وعاوزها ترجع وتكون وارثته، وهتفضل كده دايما، بس انها ترجع هيكون في طلب، وهو انها تاخد اجازه لمده 3 سنين، وبعدها لازم يوعدها في انه يكون سعيد على طول. وبتخليه يطمن وبيمسك ايدها، وبيقرر يروح وبيجي يبوسها بتوقع مشروب عليه، وبيعرفها انه يفضل يحبها على طول، وبيحضنوا بعض. فبنروح لكانغ اللي بتكون هتمشي وهتاخد اجازه، وبتودع زمايلها وبتيجي تمشي. سان وينغ بيجي يودعوها على الرغم انها مش بتحبها على طول، بس محاكمتها الاخيره كانت كويسه جدا، وعاوزين يكونوا زيها بس بشكل كويس كده، وعاوزها تكمل في العمل كقاضيه، وبينكروا انهم مش مرتبطين كعادتهم. فبتروح مع سكان المبنى وعاوزين يكونوا كويسين مع بعض، وبتفرح مع الكل، وبتروح تودعهم وبتمشي علشان تنتهي من المكان ده. وميونغ بتودعها وبتشكرها جدا. فبيعدي سنتين مع كانغ اللي بتكون قاضيه تفضل المنازعات دي، وبتكون مش عارفه تتصرف ازاي معاهم، بس بتروح تتبسط مع زمايلها. وبتروح لهان اللي لسه بيروح ليها، وبيخرج معاها وبيهزروا سوا. ولما بيجي يبوسوا بعض فونها بيرن، وبتقرر انها تمشي علشان جالها نقل لسول من تاني، وهتكون مع اصحابها كلهم. فبنروح لتشي اللي بقت حياتها احسن بكتير، وده بفضل كانغ واللي لسه بتهتم بيها من بعيد. فبنروح لكانغ اللي بتروح للست الكبيره دي واللي بتهتم بيها، وبتروح لكل الاشخاص اللي قابلوها، والطفل اللي بيرسم لها كالعاده. بس لسه في اشخاص برضه لسه مش عارفين ينسوا الاشخاص اللي ماتوا، بس بيحاولوا يتعايشوا مع الواقع حاليا. وفي اشخاص اتحسنوا وسط متابعه من كانغ حالتهم، في حين ان مون بيهتم بيوكيونغ وبيوصلها، وبيكون لطيف معاها وبيحبها بالفعل. وبتفضل تتكلم مع سون. في المقابل جو بيكون في المعبد، وبيتبع اكتر من ديانه عشان يروح الجنه، ولسه مش عارف يعمل ايه. فكانغ بتروح لمكان بيتهم القديم، وبتشوف كل حاجه موجوده، وبيتجمعوا من تاني كلهم سوا، وبيحتفلوا بعوده كانغ ليهم. وبتلاقي ان ميونغ اتقبلت موت ابنها، والكل فرحان، وبقت حياتهم احسن، وبيشكروا كانغ على طول. فبيعدي الوقت، وبتكون قاعده وحيده، وهان بيجي لها وبيعرفها في انه اشتاق لها جدا وهي كمان، وبيعترفوا بحبهم لبعض، وبيبوسوا بعض في الوقت ده، وبيكملوا سوا هما الاتنين، وبيتبسطوا وشايفين في ان ده لطيف. فبيعدي اليوم مع عيله هان اللي بتكون كيم لسه معاهم، في حين ان الكل مبسوط بعوده كانغ، والكل بيحييها على عكس الاول. وبتتامل في المكان من تاني، وبتروح بيحتفلوا بيها، وبيعرفها في ان الصحفيه اللي كانت بتهاجمها بقت في صلاحها حاليا، بس بتروح ترجع تاني للعمل الكتير ده. وبتلاقي جين بقى مشهور على اليوتيوب، في حين ان يونغ وسان ارتبطوا وهيتجوزوا الاسبوع الجاي. ميجا بتكون رجعت من تاني في هيئه الشاب ده، وبيتبسطوا جدا. فبايل بيروح لكانغ وبيعرفها في ان لسه سنه على رجوعها، ولو قتلت 10 اشخاص وبعتتهم للجحيم هيسمح ليها بالعيش كبشريه، ولازم تفكر بسرعه. وبيمشي وبيخليها مرتبكه جدا. فبنروح لفرق هان اللي في شخص مش عارفينه ولازم يمسكوه، بس كانغ بتبعت له عشان تتكلم معاه، وبالفعل بيروح يقابلها. فبتعرفها بعرض بايل ليها، وعاوزه تفكر وتاخد القرار كويس ليها، وهو يكون معاها في اي حاجه. وبيبسطوا سوا وبيمشوا. فبتروح المحكمه، وبتلاقي شخص بيأذي الناس ومش همه، وبيقول انها لسه حيه. وبتطلع الاطفال دول اللي بيسالوه عن تمثال العداله، وبتفرحهم ومش بيصدقوا في انها شيطانه اصلا. وبتقول لهم عن العداله كويسه، وانها في الاصل قاضيه من الجحيم، وبتفرح. وقصتنا بتخلص علينا. فلو حبيتوا تتابعونا في قصص تانية كتير اشتركوا في القناه وفعلوا الجرس حلوين علشان يوصلكوا الجزء الجاي. تابعونا. سلام.